العوافي عليكم يا حبايبي. أنا جاية أقول لكم في الفيديو ده إزاي نحل مشكلة الأضاحي الغالية ونجبر بخاطر الناس، لأن الناس بتستنى حتة اللحمة دي من السنة للسنة، وفي ناس كتير قوي غلابة ما بتشتريش اللحمة وما بتدقهاش إلا في العيد الكبير. أما انتوا بتفرقوا عليهم اللحمة وتجبروا بخاطرهم. في ناس كتيرة دلوقتي من غلاء الأضاحي الخرفان والعجول قالوا مش هنذبح. ليه يا حبايبي مش هتذبحوا وتكسروا بخاطر الناس؟ في حل تاني يا حبايبي. بدل ما اجيب الأضحية كبيرة هنقص في وزنها شوية، إذا كان خروف أو عجل ما اجيبهوش وزن كبير، اجيبه بوزن قليل شوية. وكمان يا حبايبي بدل ما ادي للناس كيلو ونص اديهم كيلو، او بدي كيلو ادي كيلو الا ربع، او ادي نص كيلو يا حبايبي. وكمان ما خليش لنفسي نص الكمية او ربعها اللي كنت بشيلها من الأضحية لنفسي، واسعد الناس واكبر بخاطرهم. ما تستحياش اللي انت تدي القليل، الحرمان اقل منه. يعني هل انت تقول هفرق فلوس؟ هتفرق حق 8 كيلو لحمة لكل شخص؟ كيلو اللحمة ب350 هتفرق؟ ولو حتى اديتهم 350 هيستخسروا يجيبوه كيلو لحمة، هيشوفوا ايه المتطلبات بتاعتهم، واذا كان عليهم حاجة هيسدوها ومش هيجيبوا اللحمة دي. هات واطعم الناس، الحاجات دي بتخلف عليك كتير قوي. واذا كنت بتجيب عجل لوحدك ممكن تشترك مع واحد تاني في عجل، ولو كنتوا 2 يشتركوا 3، واذا كنتوا 4 يشترك 5 6 على قد. لا ما ينفعش 5 6 أو 7 يا حبايبي. يعني لازم تذبحوا وما تقطعوش عادة الناس. وفي ناس كتيرة قوي يعني بتاخد 2000 3 وتحسبهم أغنياء من التعفف، والحتة اللي انت بتهديهم بيها ديت بتسعدهم. أول يوم العيد كده يعملوا فتة يا حبايبي. ما تقطعوش العادة، والحاجات دي بتمنع عنكم بلاوي كتير قوي، وبتحفظكم وبتزود مالكم وبتحفظ عيالكم وبتحفظكم من نصايب الدنيا. ياما في كده حوادث بتحصل، تلاجة بتبوظ، ماس كهربائي، حاجات كتيرة قوي من بلاوي الدنيا. انت بتحفظ نفسك وممتلكاتك من الحاجات دي وبتسعد الناس. يا ربما تصادف دعوة حد غلبان يسعدك العمر كله ويسترها معك دنيا وآخرة يا حبايبي. وكمان أما تيجوا تضحوا لازم تخرجوا من كل حاجة. في ناس ما ترضاش تخرج من الكبدة، من اللي هي الكوارع. ليه؟ يعني انت نفسك فيها وبتحبها، والفقير والغلبان ما نفسوش فيها. على الأقل انت ممكن تجيبها، لكن هو ما يقدرش يجيبها. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبوا. الحتة الكبدة دي اللي انت بتحبها وحاجزها لنفسك، لا، احجز لك حتة وطلع حتة. انا ما قلتش يعني اللي انت تاخد الغلبان ياخدها كلها وانت لا، لازم تطلع من كل حاجة، والفشة والكرشة والمصارين والرص وكله لازم تطلع من كل الأضحية. ويا رب يخلفها عليكم، وزي ما بتسعدوا الناس ربنا هيسعدكم، ولا يبقى في نكد عندكم ولا حاجة. وإيه يعني زيادة كم ألف
وايه يعني طالما انت مقتدر؟ ايه يعني؟ ايه يعني؟ ما ربنا بيخلفها. انت بتتاجر مع ربنا، انت ما بتتاجرش مع حد، ده انت بتتاجر مع ربنا. الحسنة بعشرة أمثالها. وكل سنة وانتوا طيبين، ويعود عليكم خير، واسعدوا أهاليكم وجيرانكم والناس الغلابة. انت تقدر ترص تلاجتك، إشي ضاني وإشي عجالي وإشي كبدة وإشي كل اللي نفسك فيه، لكن الغلبان بيستناها من السنة للسنة ومتعشم فيك وما تقطعش عشمه. وكل سنة وانتوا طيبين وسعدة، ولا يقطعلكوش عادة الذبح. وإن عجبكم الفيديو بتاعنا ياريت تنشروه عشان غيركم ما يقطعش العادة. وتمسوا بالخير يا حبايبي.